الوحيدة اللي كتسمع هما les bombardements. Oh my goodness. D'ailleurs اليوم كيكون في بلاصة اخرى اكثر، mais الحومه ديالي اللي ساكنة فيها هما اللي هي la partie اللي وريت كاملة دابا ولا اللي غادي نوريكم. And ما غاديش نعسو هاد النهار الليل كامل. خليكم تشوفوا كيفاش كتدوز الاجواء ديال سان خوان. صباح الخير سيداتي. فقت مع شي 6:30 الصباح ودابا 10. بالنسبة لي عرفتي كنحس بالوقت، كنحس بلي داز بزاف ديال الوقت. لا كنحس بحال راه 2 دابا، فهمتي؟ بحال راه 2 دابا، ولكن دابا يلاه 10. اويلي واش هادشي كامل ويلاه 10؟ ما خليت ما درت في حياتي. البارح في الليل كان عندنا واحد، كان سان خوان كاع بحال 10 ديالنا، غير هو ما كيكونش فيها الماء وداك الشيء ديال البيض وكيضربوا بالبيض وداك الشيء، لا. المهم فيها المفرقعات. واليوم c'est day off، حتى واحد ما كيكون خدام، ولكن ما عرفتش واش غيكونوا حالين les magasins وداك الشيء. نشري واحد التخربيقات المتخربقات المخربيقات باش نقاد شوية الدار، لحقاش هاد الدار منين جيت رحلت ليها دابا تقريبا 6 شهور، صراحة ما زدتش فيها حتى شي حاجة بزاف، خليتها كيف ما هي. نشربوا قهيوات، نسراو في احياء برشلونة، المرشلونه، فرفالونه. That's it. Allora ragazzi, babies, let's get ready. واش get ready وحنا كنهضروا نتعاودوا؟ Donc خصني نمشي نحيد التلفازه ونجي ن get ready هي ما قدرتش نطفي التلفازه في خطره لحقاش كتبقى منوساني وانا كنخاف بوحدي. نمشيو نشريو داكشي الا لقيت شي حاجة زوينة. Of course زربيه، زربيه، بغيت زربيه، زربيه، نتسطى على الزربيه، بغيت شي زربيه classe واو اوف بين هادشي هو اللي مهم. ومن بعد نقدروا نشوفوا لحقاش دابا غيبداو les soldes. عقلتوا ملي قلت لكم في الفيديو الاول غيبداو les soldes؟ دابا عاد بداو. Crazy woman. راه ماشي انا هكا، انا هكا مع راسي، فهمتي؟ ملي كنت كنكون مع راسي، دابا انا مع راسي مع راسكم، وليت مع راسي وراسكم. دري دابا هادشي الحجاب المستور، ستر الحجاب، فضح الحجاب المستور. Let's make lunch together. المهم الغدا ديالي هو عبارة على سريدينات comme d'hab، سريدينات حبيبات. غادي ندير une petite salade، واحد السلطة صغيرة الحجم فقط. غنموت. كدبري على راسك زوينة. اختي مايا، اختي مايا، اختي مايا. Outfit check. بدلت le haut حيت طبع عليا. يا حياة قلبي وروحي معاك. دخلت باش نسول الشات واش اليوم حالين les magasins ولا لا هنايا، لحقاش عطله. وتخيلوا معايا نخرج دابا انا نموت بالصهد وبالحرقه وبالموت وبالعطش. Okay نشربوا قهيوه ولا نشربوا شي حاجة ولا نشربوا شي روش في هاد الليمون صافي. مهم اليوم عطله كيف ما قلت لكم، donc كلشي سد، ولكن كاينين شي حوايج حالين. نقول لكم شي حاجة مهمة، كان كيصحاب لي غادي نلقى الزنقة خاوية ما كاين حتى شي واحد، ولكن راه ما يمكنش، الزنقة شحال عامرة، كلشي الناس خارجين، كلشي الناس خارجين، غير انا اللي كنت ما غاديش نخرج، ولكن صافي حتى انا خرجت باش نتحد مع هاد الناس اللي خارجين. فرحت حيت وصلت غير باش نتنفس السعداء. كيقول لي على الصهد. كل كان الشحمه كتذوب ليا، ولكن هذا صغير، هذا بان ليا هاد ايكيا هذا صغير، ما غاديش نلقى فيه كاع داكشي. صراحة شي حاجة زوينه. المهم الحوايج اللي كنت باغا هما un tableau، deux tableaux ولا trois tableaux، لا يهم. المهم لقيت هاد les cadres، وانا نمشي للدار نقاد الطابلو ونخرجو من عند المكتبه، المهم المطبعة اللي كطبع دوك الوراق ديال. oh my god، هذا داير ب9 اورو، bon 10 اورو، 10 اورو. ناخذ جوج، ناخذ جوج كبار وندير شي thème هكايا زوين، وعاوتاني ناخذ صغار للكوزينه بحال هكا. ناخذ ثلاثة صغار للكوزينه، جوج كبار للصالون وواحد للبيت ديالي. صافي، enough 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 sir. ولات كتشد فيا الجلسة ديال الامهات المطلقات. المهم انا la plupart ديال الوقت كنكون بوحدي، انا كنجلس بوحدي وكنتمشى بوحدي وكنخرج بوحدي وكنرجع بوحدي. غنشوف واش كتسمعوني ولا لا. اختي بدلت الوجهة ديالي باش ما نصورش الناس اللي مورايا، comme ça je reste tranquille. alors نشربو غير القهوة ديالنا. بغيت ندخل Pinterest نشوف التصاور اللي غادي ندير. بغيت شي تصاور يكونوا هكا فيهم motivation، فهمتي، تكون تشوفيهم تموتيفي. وغادي ندير لكم ال editing الفيديو اللي غادي نحط اليوم ان شاء الله. صافي اليوم غادي نحطو، وغادي نخدم شويه، ندير un planning ديال الحوايج اللي بقاش نقدر نبقى نحط les vidéos داكشي. قلت لكم عطوني النصائح، شكون بحال ما كتنصحونيش، يلا نصحوني. alors مشيت للدار كيف ما كتشوفوا، بدلت حوايجي وهزيت sac اخر كبير لحقاش داك ال pull اللي كنت لابسه لا ما عجبنيش. المهم بدلت حوايجي ورجعت لنفس البلاصة اللي كنت فيها قبيله. غادي نديكم لواحد ال magasin كيبيع داكشي واعر ولكن رخيص، tout ce qui est produit ديال الدار وداكشي، وحده Sephora. ولكن انا الا كنت واعرة ما غنمشيش ل Sephora، صافي. دابا ما حاولش نكون واعرة بزاف. يلا بيزويات. وحنا وصلنا، voilà ستيكيتيك. المهم من بعد ما نوصل للدار ندير لكم le haul. شوفوا هاد 5 اورو. كنت كنشوف هاد الروايح اللي الفوق ياك، وبديت من هنايا، بديت من هنا لحقاش normalement كتعجبني ريحه ديال ال vanille وداكشي، ولكن قلت مع راسي اجي نشوف هاد الروايح هادو كيشبهوا لدوك الروايح ديال 2014 2015، عرفت عقلت عليهم. effectivement هاد الريحة واعرة خطيرة خطيرة خطيره، وهادو لا. okay so هاد ال powder banana كيبان ليا زوين، donc نقدر نديه نجربو. كاين هذا وكاين هذا violet، ما عرفتش شنو واحد غندير. قلت لكم ما عنديش مع هذا الحماق هذا ديال الماكياج، so نقدر ندي هذا مزيان. نشارك معكم داكشي اللي شريت عزيزتي المشاهدة وعزيزي ماشي المشاهد. مهم شريت شي حوايج اللي غنستعملهم انا وشي حوايج ديال الدار. حوايج ديال الدار شريت هاد القراصات، هذا مزيان لقيتو باورو شي حاجة. عندك هذا ديال الدبانات وحشرات والويلات، هادو باورو، ما عرفتش شحال فيهم من غرام ولكن ما غاديش ندخلو في الحسابات. خديت هادو ديال الوجه، des masques ديال الوجه. خديت هاد المشطه باش نبقى ندير تسريحات بلا حديد. خديت هادو باش نطبق الماكيناج، هادي وهادي ديك ال banana powder اللي وريتكم، وهادي ديال الديفا. او فكرتني بالذكريات ديال ال collège. صافي خديت هذا باش تغسلي وجهك وكل شيء. وهذا le truc واعر، بلاتي نجربوه نعرفوا الريحة كيفاش دايرة، لحقاش تما ما كاينش testeur. ريحه مزيانه، ريحه في شكل، ولكن داك البرنتك اللي فيه شفتو ماشي حتى تما. انا كيعجبني داك البرنتك ديال اللي كيبقى مبرنتك، فهمتي؟ هاد البرنتك جاني ما كيجذبش. قال لك هذه تديرها حتى لشعرك body. المهم ماشي مشكل. وهذا حيت عندي واحد دوك الحشرات الصغيرة اللي كيجيو في الفواكه وداك التخربيق، هذه شفت انها زوينة كتجري عليهم. بلا ما نهضر. السلام عليكم. ما كنتش باغي نضطريت لحقاش ما بغيتش نجرح النفسية ديالي. المهم السلام عليكم. اليوم نهار جديد، اليوم هو الخميس. خرجت من الخدمة ودابا غادي نمشي نديكم معايا نطبعوا دوك التصاور، لحقاش اصلا مازال ما عرفتش التصاور exactement اللي غادي نخرج باش ندير في les cadres، ولكن عندي واحد شوية ديال الامثلة في راسي. كي جيتكم بحال المؤثرين. عزيزي المشاهد، عزيزتي المشاهد، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنت باغا نكون فرحانة وزوينه ومبسوطة وماشي زعلانة، ولكن بغيت نوريكم ان دوك les tableaux ما لقيت لهمش التصاور، فخصني نشري تصاور من Etsy ولا امازون ولا Temu، ولكن ماشي مشكل، حنا مازال مع بعضياتنا، داكشي نوريه لكم من بعد. Alors مرحبا بكم في ال vlog جديد، welcome back. دابا 6 العشية ولا 7 ولا 8 ما عقلتش. رجعت من الخدمة ما قداش نوقف برجلي. OK كيخلصوني بالثمن ديال ال stage، ما كيخلصونيش بالثمن. اختي راه الصيف هذا راه كاين الفاينه، راه it's not possible، راه I am tired. البنات نوضوا تخدموا على راسكم. ما نحملش نشوف شي وحده كتسمع لداك الناس اللي كيبقاو دوكشي ديال les réseaux sociaux اللي كيبقاو يقولوا لكم سيروا ديروا البادل باش تدبري على راسك، ولا سيري شي اوتيل باش جلسي فيه باش تدبري على راسك. ما تمشيوش للقهاوي البنات، نوضوا قراو، اللي مازالين صغارين نوضوا يقراو باش ما نتعصبش، فهمتي؟ اللي كبرات شوية كيسحب لها راه ما غاديش تقدر تقرا، حتى هي غادي تقدر تقرا بحالي انا. اللي ما كتبغيش القراية تنوض دير شي حاجة، شي حرفه، y a beaucoup de choses. نوضي lancer un business ديال زيت الشعر، ديال السيكان، ديال الحوايج، ديال ما عرفت شنو. شوف ماشي انا عارفه المشكل اللي عندي في حياتي، والمشكل ديالي خصني psychiatre اللي يقدر يحلو ليا. انا المشكل ديالي هو l'entrepreneuriat قاتلاني، فهمتيني؟ مازال انا نقولها لك بصراحة، انا عبده ديال l'entrepreneuriat. انا كنعطي بزاف في الخدمة من 8 ل 5، voilà c'est la vérité. ها هو شرينا السكن باش نديرو بهم small business، وليت كنلبسهم انا ويلي السكن تندير بهم small business، وليت كنلبسهم انا. ها هما جاوني des commandes باش نبقى ندير لهم فيديو UGC، je sais pas si vous connaissez. انا نوريكم باش ما تقولوش كتكذبوا، كنكذب، لحقاش حنا راه عندنا مصداقية في هذه القناة. ها انت يا سيداتي كتشوفي ها ال sac الاول، ها ال sac الثاني، وراني لبست واحد جوج ولا ثلاثة السكان. Attention outfit. ها ال sac الثالث، فين وصلنا؟ ثلاثة ياك. ها الرابع صافي، والاخرين راهم غاديين. قرا سرقوا لي شي sac، لا والله ما كنحشم. دابا هاد السكان هادو قال لك جبتهم باش ندير بيهم، باش نتيستي بيهم ال product، باش نعرف واش نبقى ناخذ من عند داك ال fournisseur ولا لا. صدقت كنلبسهم انا، لحقاش ما عنديش الكانه باش نبقى نمشي لانستغرام ونبقى نحط تصاور ونقلب على ال contenu. صحابي ما كنتش كنصور كان غيسكت قلبي، فهمتيني؟ نوضي خدمي على راسك اي خدمة، راه الخدمة ماشي عيب. نوضي تعلمي شي حاجة، تعلمي شي skill، ما تعوليش بزاف على شي حد، راكي عارفه صافي. المهم انا باغا نقول بزاف الهضرة ولكن كنسى، والله انا كنسى، انا هكا دايرة، انا كنسى الحمد لله على نعمه النسيان. البنوتات، الامورات والاولاد، الامامير، الامورين، الامر. عرفتي ملي كتجي عندك la cousine ديالك وانتي مازال صغيرة وهي في سن المراهقة وكتجيب هادشي. You better tell me that you love me, tell me that you need me, treat me like I'm everything you want and more. Tell me that I'm fun. 2 semaines، I swear، 2 semaines. استعملت 2 ديال الاسابيع فقط. كندير رشفه واحده، رشفه حتى الخط. دوك تمشي طيح ليا ديك النقطه، لحقاش هاد النقطة راه expensive. سالينا، والله ما كاين la night routine. تيبقاو كي البنات، vous êtes trop belles، je vous jure. ما عرفتي راه تعصبوش راسكم، والله ما تصدعوش راسكم، عرفتي.